مرحبا بكم، تنتلاقاو من جديد في هذه الليلة الجديده، هذه الليلة ديال هاد راس السنه. اخترت باش ندير لكم بعض الحلقات اللي هما هي كما بقى الحال هما جرائم، ولكن اخترتهم لان فيهم مستملحات وهما واحد مختصرات ديال وقائع وقعوا في راس العام، منهم اللي سمعتهم، منهم اللي حضرت لهم. نتمنى من الله هذه السنة تدخل عليكم بخير وعلى خير عليكم وعلى وليداتكم، والمسجونين المظلومين الله يطلق سراحهم، والمرضى الله يشافيهم، والوليدات وليداتنا وليداتكم الله يجعل منهم الخير والتيسير وداكشي اللي تتمناو فيهم. قلت لكم هذه مجموعة حلقات درتهم في حلقة واحدة، وغادي اليوم غادي نطولوا شوية لان هذه الليلة غادي ندير السهرة ديال الخراز، غتسهروا معايا السهرة ديال الخراز. دابا نسميوها، بغيت ندير سهره للناس اللي ما خرجوش، ما مشاوش يخرجوا لبرا للشارع ولا مشاو للمطاعم ولا كذا، دوك اللي بقاو في ديورهم اللي بقاو تيتسناوني، غادي نحتفل معاهم اليوم براس العام. واحد الصديق ديالي، صديق هو صديق عزيز عليا وديما تيكون معايا، هو تاجر في السيارات المستعملة، تيبيع السيارات اللي هي مستعملة. تنهضر انا وياه تنتحدث، وكان معايا واحد الصديق اخر صاحبي تا هو سميتو السي سعيد، وقال لي عمرو ما عاود لك واحد الكارثة تعرض ليها، واحد الجريمة تعرض ليها. قلت ليه لا، قال لي هذه خصني نعاودها لك وخصك تحكيها انت للمواطنين. على اي اتصلت بالسي عبد العزيز وجلست انا وياه وعاودت ليه، قلت ليه اش قال لي السي سعيد على واحد القضية وقعت لك. قال لي هي كاين عندي هذه القضية، هذه عندي هذه القضية وعندي حتى ال dossier عندي ديالها، حتى المسطره واخده من عند المحامي عندي. قلت ليه دابا oui جيبها لي نشوفها ونقراها وداك الشيء. وقال لي خصك تقولها، راه ما عمري بغيت نقولها لك، قلت لي خصك هذه من دابا من قالها لك الشريف ديالنا راه خصك تقولها، هذه راه قضية كبيرة. قال لي ماشي قضية صغيرة. طارت هذيك القضية عاودها لي هو، شفت المسطره ديالها ولقيت بانه خص نعاودها لكم. واحد راس العام هاد صاحبي تنقول له انا الشريف، تنعيطوا عليه الشريف، هاد نسميوه الشريف. في راس العام هادي واحد 7 سنوات، في راس العام كما قال لي دار مع واحد صحابو غادي يقصروا، هو شاب عازب دار مع صحابو غيمشيو يقصروا في واحد الدار. هو كان مرضي الوالدين، قال نمشي نشوف با اللي مريض شوية خارج في البادية، نشوف با وطلع على الامور ديال الدار وعاد رجع للقنيطره. مشى لعند باه، سلم عليه كذا، هضر معاه، شافو، عطاه داكشي اللي خاصو، عنده هو السيارة، ركب في السيارة ديالو وبقى راجع. هو راجع يلاه فات شوية على التازي، ولكن الناس يعرفوا هذه القرية كاين اللي ما تعرفوها شي، قرية صغيرة ماشي قرية ولا village صغير. يلاه فاتو واحد شوية، واحد السيد شير ليه، واحد الراجل وقف شير ليه، وكان شير ليه بواحد الطريقة استعطافيه، تيدير ليه الله يرحم والديك الله يرحم والديك بحال هكا، الله يرحم والديك لا تجي لا تجي. ووقف، وقف داك السيد ركب، الله يرحم والديك زيدنا معاك واحد 10 كيلومتر، الله يرحم والديك هاد الدنيا شرف راس العام والناس خاوية هنايا وهذا وكذا وكذا. قال ليه طلع ركبوا. الليل كان الليل، يلا زاد واحد 300 متر واحد خينم شير ليه، وهذاك اللي حداه قال ليه وقف وقف وقف، هذا راه الدوار ديالنا، الله يرحم والديك راه الدوار ديالنا حاصل. هذاك الشقفه في يدو، هو الاخر وقف لانه محشومه، يقول له الدوار ديالنا والطوموبيل خاوية، ركبوا اللور. هذاك اللي ركب اللور ما بقاش راكب في بلاصة، يلاه طلع وركب انه طلع اليمين، ولكن جا كحز في الكوزان وجلس ورا الشيفور، ورا الشريف ديالنا، جلس وراه. زاد الطوموبيل يلاه تحركوا، فاتت البلاصة اللي فيها الضو، دخلوا شوية في الظلام، هو يجبد هذاك واحد القنب، هذاك اللوراني شد قنبه ودورها ليه لعنقو، شدوه وقالوا ليه حبس، خرج من الطريق حبس. وهذاك اللي بجنبو جبد ليه واحد الجنويه حطها ليه هنايا، تيقول حطها ليه حتى انه نغزو بها، انه جرحوا بها. تيقولوا هما صحاح، تيقولوا والله هي تنقتلوك وما وقفتي. وقف، بقى هذاك شادو بالقنبه، قال لي دير يدك اللور، دور يدو اللور. هذاك اللي من هنايا تكاوه وكتفوا ليه يدو بالسكوتش، داروا يدو بالسكوتش، داكشي سيتي طلب فيهم، وغمضوا ليه عينيه بالسكوتش وهبطوه، خلوه حتى لا سيارة دايزه ولا شي حد، ركبوه داروه اللور ونعسوه اللور. واحد بقى معاه اللور، وواحد شد الطوموبيل وبقى غادي سايقه. الاخر ما بقاش عارف راسو فين غادي. يلاه تيقول الله يرحم الوالدين، انا مزوق فيكم، راه عندي شي فلوس خذوها وطلقوني ما تقتلونيش. ولكن الاخرين واعرين كيقول هو وخاطرين، كل ساعة تيعطيوه بونيه باش يسكتوا، سكت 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 اسكت. الاخر تيعطي المو دخل به ديالو. وقفوه في واحد الخلا، وقفوه في واحد الخلا، قالوا لي فين الفلوس اللي عندك؟ قال لهم هي في جيبي. جبدوا لي 7000 درهم كانت في جيبو، وبقاو تيقولوا ليه شوف جبد الفلوس اللي عندك في الطوموبيل، قلنا فين ديرها. قال لهم ودي ما بقاوش عندي فلوس في الطوموبيل، داكشي اللي عندي. حيدوا طرفوا ال volant ديال السيارة، حيدوا ال volant، حيدوا الغطايه ديال ال volant، حلوها وجبدوها، تعرفوا الغطايه ديال ال volant تتكون هكا، حلوها، تيقلبوا لداخل وخلوها محلولة، قلبوا في ال coffre، قلبوا في الكوسانات، بقاو تيقلبوا كان شي واحد قال لهم راه هذا شي فلوس. قلبوا، حلوا ال capot د الموتور، قلبوا في ال capot د الموتور، ويوقف عليهم واحد خينا جاب واحد الطوموبيل، وهو راه الاخرين تيخدموا وعينيه مغمضين، وهما تيحلونا ويقلبوا هنا ويحلوا ال capot. توقف واحد خينا، وقف واحد خينا، قال لهم صافي، قال لهم صافي، قال لي عنده شي اش بقى عنده؟ قال لي عنده واحد، قال هذه 7000 درهم، شنو عنده اخر؟ قال لي خذوا التليفون ديالو. خداو التليفون، قال لي التليفون ديالو، كار التليفون ديالو، خداو لي التليفون ديالو من جيبو، خداو الرقم ديال التليفون ديالو، قالوا ليه بالله، خداو ليه حتى la carte bancaire. قال لهم اودي راه ما عندي والو في la banque، وكانت عندي شي حاجة في la banque نعطيها لكم، يلا دوني للبنكه، يلا تشوفوا دوني guichet automatique نعطيكم الكود، شوفوا واش عندي شي حاجة. خداو ليه داكشي خشاو في جيبهم، خداو ليه حتى بسطام خشاو في جيبهم. هو يقول لي شوف سوارت كان واحد الطوموبيل مرميين، الله يهنيك. وخلاو في الغابة. هو بقى تيخدم بيدو حتى تحل يدو وحل عينيه، تيلقى راسو وسط الغابة. هذاك اللي جاب الطوموبيل داك الثالث ولا تيقول لهم اضربوا عطية قتل مو حيدوا عليك، اجي ندفع الطوموبيل الواد، دفع الطوموبيل الواد هو وياه. هو مسكين فاق، تيبان ليه واحد الواد دايز تما اللي هو اسمو، تيبان ليه كريتوس، ما بقاش عارف راسو فين هو في الغابة، فين هو. بقى تيقلب على السوارت حتى لقاهم طايحين. ديما راه الطوموبيل من حسن الحظ ديالو، وبقى خارج من الغابة، خارج تيشوف الضوء ديال السيارات اللي تيدوزو على البعد، وبقى خارج من الغابة غادي خارج توصل للطريق. وصل للطريق تيشوف لهاد الجهة، واش هاد الجهة فين غيمشي، واش للقنيطره ولا يرجع لعلال التازي. عرف قال نمشي لعلال التازي، انا تما بداو دوك المجرمين. عرف نمشي للقنيطره يقول لي خصك déclarer في علال التازي. مشى لعلال التازي عند الدرك، دخل عند الدرك الملكي، دخل عندهم قال لهم سيدي انا شوفوا حالتي، انا مضروب في عيني، مضروب في وجهي، واحد الناس راه كريساوني، ركبتهم هنايا، ركبت الاول ومن بعد ركبت الثاني، وعاود لهم القصة كاملة. واحد الدركي قال ليه الطوموبيل كاش داروا فيها؟ قال لي حلوا هذه وحلوا هذه، ويقول لي حلوا ال volant. قال لي حلوا ال volant؟ قال لي ايه. وعيط واحد الجدار قال لي هما عاوتاني داروها لينا، ها هما عاوتاني واحد اخر. هاد العصابة كانت عند الدرك معروفة، هاد العصابة كانت معروفة عندهم. لما قال لهم هذاك راه حلوا ليا البواطه ديال ال volant، من بعد عرف علاش داك خينا داك الجدارمي ناض قال لي هذا ركب معنا، وخرجوا بالطوموبيل بقاو تيقلبوا، مشاو مع الطريق وجاو هذا ما لقاوهمش، لان قال لهم خصهم يتشدوا، هادو خصهم يتشدوا. قال لي عافاك دير مجهودك معنا خصهم يتشدوا. داو لي المحضر في ذاك الليل، عطاهم بعض الاوصاف ديال الجاكيطه، داك الشيء اللي شفت في الاول، واحد لابس الجاكيطه، واحد لابس السروال ديال هكا، واحد لابس ديال هكا. قالوا لي هاد خياتنا راه شدوا واحد الراجل في هذا الاسبوع، ركبهم وهلكوه وخلاو ضربوه وحلوا ليه ال volant ديال الطوموبيل، داير فيها تما 7 المليون، كان حاطها تما مسكين تيبيع ويشري مخبيها تما. كاين بعض السيارات فيهم ديك تتحل، دابا الاغلبية مابقاش فيهم، بحال 240 وداك الشيء تيتحل لهم داك البلاصة. وداو ليه فلوس وضربوه، وقال لي راه ضربوه من هنا لهنا بموس، من هنا لهنا. قال لي راه جا عندنا سيمانه هادي، هادو راه دايرين لنا مصيبة. مشى الشريف دا المحضر ديالو، هز طوموبيلتو مشى في حالته، ما بقى عنده لا راس العام ولا يدير ولا هذا. اش دار؟ الطوموبيلتو رجع لدارو عند بواه. دخل عند بواه قال لي ما غنمشي فين، راه ما بقيتش غادي نمشي للقنيطره، غنبات هنايا، نبات في دارهم وداك الشيء. Bon، في هذيك اللحظه، في هذيك الاسبوع اللي هو مضروب في دارهم، اشنو وقع عند الدرك الملكي؟ حسب مسطرة وما فيها، واحد السيد جا عند الدرك تيقول لهم، ماشي في الدرك عند التازي، كاين في سوق الاربع، مشى عندهم تيقول، تيشكي، تيقول: انا عندي كاميو وكنت هاز نوار الشمس، خناشي ديال نوار الشمس، قنطار، قناطر ديال نوار الشمس. قال لهم وكنت خارج من سوق الاربعاء غادي للقصر، قال لهم واحد الشيريه وبقى تيستعطفني، وقفت وقال لي: اودي زيدني معاك نخلصك. قال لي ركبتو ويلا زدت واحد شويه، واحد الشير قال لي: ودي هذا، قال لي هذا من الفاميله ديالي، هذا السيد تيدير auto-stop، الله يرحم والديك، راه مراته مريضه وراه كانت في السبيطار، مسكين راه يمكن مشى شافها سوق الاربعاء، راه غادي حتى هو ساكن حدايا. وقف مول الكاميو هزهم. تيقول هذاك مول الكاميو في المحضر ديالو هزهم دوزهم. نفس العمليه، شدوا الراجل، قجوه، داو لي فلوسو، داو ليك القنبه في عنقو والموس، وداو لي فلوسو ورموه في الطريق وداو الكاميو، داو الكاميو بنوار الشمس اللي فيه، دوك القناطر اللي فيه. من بعد 3 ايام على هذه القضيه، مشاو هذاك السيد déclara تيقلب على الكاميو. من بعد 3 ايام، في النواحي ديال سيدي يحيى، ما بين سيدي يحيى وسيدي سليمان، واحد السارح سارح شي بقر، سارح شي ستة ولا سبعة البقرات، جا تي déclarer عند الدرك الملكي سيدي يحيى، تيقول: انايا سارح في الخلا، عندي البقيرات ديالي وعندي هذا. تيجي واحد الكاميو بقى جاي جاي جاي، دخل حتى لحدايا، حتى وسط الغابة فين تيسرح، وعيطوا لي، قال: اجي نهضروا معاك. وشدوني، حطوا لي الموس وطلعوني الكاميو وكتفوني وهبطوا شي مدريات ومعاهم هما ثلاثه، وهبطوا واحد المدريات وبداو تيشدوا داك البقر وحده بوحده وتيطلعوا، داو لي البهيمات ديالي وخلاوه حتى هو مكتف بنفس ديك البلاستيك باش تيكتفوا، مكتف كيما البلاستيك اللي لقاو الدرك عند هاد الشريف ديالنا، كيما اللي لقاو عند السيد اللي كان غادي من سوق الاربعاء داو ليه الزرع. ولكن من خلال هذاك السيد تيقول، واحد السيد شاهد تيقول: انا شفت الكاميو خارج من الغابة وداك الكاميو جاني فيه العجب وخديت الرقم ديالو. واحد السيد تما عنده واحد الحوينيت، تبين عند الدرك بان ذاك الرقم ديال الكاميو هو ديال الكاميو ديال اللي داو ليه، داو ليه نوار الشمس. اذا الكاميو ديال نوار الشمس كملوا به العملية ديال نوار الشمس، باعوها وناضوا دازوا لعند داك مول البقر، داو ليه البقر ديالو. ومن بعد تلقى الكاميو مرمي في النواحي ديال وزان، مرمي الكاميو تما. واحد المراة تخدمت من جديد عند الدرك الملكي، واحد النهار في طريق طنجه تتقول لهم: انا كنت واقفة وجا عندي واحد السيد واستعطفني وهز الزوراق ديال السبيطار وقال لي: انا مزوقه فيك، راه مرتي مريضه وغادي لها في السبيطار، عتقيني يا لاله، انا مزوق، زيديني معاك. قالت لهم كانت العشية وبقى في هذاك السيد وانا معايا بنتي، وركبناه طلعناه، وغير زاد واحد شوية قال لي: اخويا خويا خويا، هذا راه خويا. واحد السيد تيجي قال لي: اخويا انا مزوق فيك، هزيه معاك. قالت لهم وقفت وهزيت هو خوه. وتتقول بان هذوك الناس شدوني ووقفني، دار لي قنبه في عنقي والاخر دار لبنتي الموس، وشدوني ودخلوني، خداو لي الطوموبيل وداونا لواحد القنت انا وبنتي وداروا فينا ما بغاو، اي ان اغتصبوهم، اغتصبوا البنت والام، وداو لهم شي دهي في يديهم وداو لهم فلوسهم وخلاوهم تما وداو الطوموبيل، وداو السياره. من بعد تلقى الطوموبيل مرمية في النواحي ديال العريش. هاد القضايا والتعدد ديال هاد القضايا في هاد المسطره هادي، وهاد القضايا شحال من قضيه، انا جيت نعاود لكم لان كثيره، 36 قضيه، 36 وحدين تعرضوا، كلهم متشابهين، مجرمين متشابهين، كلهم هاز الزوراق ديال السبيطار، اخويا هذا هو، ركبوا قدامي، تيديروا القنبه في عنقهم وهما صحاح، وداروا 36 ديال الجرائم. دازت على هاد الشيء هذا، راه داز في مراحل، ولكن القضية ديال الشريف ديالنا، ديال الصديق ديالي، داز عليها واحد 10 ايام. جا عنده واحد السيد، هاد السيد تيبيع السيارات المستعمله، تيهزهم، تيجي يشريهم من النواحي ديال الجهة الغرب، شراده، بني حسن، قنيطره، سيدي علال التازي، سوق الاربعاء، فيما تلقى السيارة تيديهم لاكادير، تيديهم النواحي ديال اكادير تيبيعهم تما. وتيعرف هاد صاحبي هذا، عنده علاقة به. صاحبي وقعت الواقعه، ما بقاش، بقى غير جالس مسكين. هذا الاخر جا عنده قال له: ودي شريت واحد اربعة ديال السيارات وخصني نديهم، شوفوا لي الدراري ديالنا، كاين شي فرات تيمشيو معاهم. قال شي اربعة السيارات، كل واحد غيهز وحده، شوف لي الدراري ونمشيو في حالنا. ونديهم، وحسن كان الصهد نديهم بالليل، نديهم بالليل حسن. قال لي واخا. فعلا هذاك السيد ودوك الناس، دوك الشيفورات اللي جاب، كل واحد خدا سياره، وهذا صاحبنا مشى مع المعلم، مع اللي شرا السيارات، هو سايق به، هو سايق به وغاديين. لما دازوا الدخلة ديال القنيطره تيبانوا ليه هادوك الجوج واقفين بجنب الطريق. قال لي وقف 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 وقف. قال لي هادوك الجوج هما اللي جلساوني، انا عقدت على حوايجهم، انا عقدت على الطول ديال، شوف هذاك وهذاك، هذاك راه بعيد من هذاك، هذوك تيجريسيو. وقفوا واحد بعدو منهم، وقفوا الطوبات الاخرين. قال لهم والو، اش غاديروا؟ هاد خياتنا ما خصهمش يمشيو من هنايا، ما خصهمش يمشيو من هنايا، راه اش كاين اش كاين. قال لهم عاطيني الجدرمي، عاطيني التليفون، تيقول لي الباب في شي بلاصة. هز التليفون وعيط الدرك الملكي، الاخرين واقفين وحاضينهم باش ما يتحركوش. داروا طوموبيله جوج من القدام وطوموبيله جوج من اللور، خلاهم مع الوسط تيتسناو شي طوموبيل يجي تهزهم. ما ان شيرو الطوموبيل دارت قدامهم الاولى والثانيه، قال لهم ما تخفوش اليوم، سيروا بعيد وقفوا، ربما تكون شي طوموبيل بلوكيوها. داروا خطه محكمه، عيطوا للدرك الملكي. الدرك الملكي قال لي شوف الاخوان ديال الدرك الملكي ديال القنيطره هاهم عندكم، هاهم حداكم. فعلا بقاو تما حتى جاو الدرك الملكي، جاو الدرك الملكي بقاو تيهضروا معاهم. الاخرين بحال اللي حسوا بقاو غاديين شادين طريق على رجليهم. قال لهم هادوك اش كاين اش كاين، مشاو لهم وقفوهم شدوهم. لما شدوهم دخلوهم la BG ديال الدرك الملكي، بقاو تيتسناو الدرك ديال علال التازي. قال لهم داك رئيس المركز ما تهضروا مع حد، وديروا كل واحد بوحدو، ما يتكلموش وما تهضروش معاهم حتى يجيو من الدرك ديال علال التازي اللي داير هذا المحضر ديالو. ونجيبوا المحضر ديال السيد، جابوا المحضر ديالو ضمن واحد المجموعة ديال المحاضر ودخلوا. هذاك ال gendarme اللي جاب علال التازي قال لهذاك السيد، قال ليه هاد الناس هما اللي داروا لك هادشي؟ قال لي هما سيدي. وباش عرفتيهم؟ قال لي عرفتهم ركبوا معايا ومن بعد غمضوا لي عيني، ولكن نفس اللبس عندهم هاد الجوج. الاخرين قال لي سيدي حنا ما دايرين والو. الاخر قال ما ودي انايا غير تعطلت في المدينة وتقديت شي سلعه وغادي بها الدراري في القفه. اش دير في القفه؟ دير شي مطيشه وشي نعناع مدوخ بهم عباد الله. الاخر قال لي انا كنت عند امي في السبيطار. الاخرين المحاضر الشكايات ديما تيقول لهم كنت عند اختي في السبيطار، كنت عند امي في السبيطار. هذاك الشيء كان كافي باش داك الجدرمي قال لي انتم هما تنقلبوا عليكم، انتم هما اللي دوختونا، انتم هما اللي درنا مشاكل في البلاد. هنا دار صديقنا بحضر التعرف عليهم، تم استدعاء داك السيد اللي داو ليه 7 المليون مضروب هنايا، تم استدعاء ديك المراة اللي تعرضت، تم استدعاء مول الكاميو، تم استدعاء 36 ديال الضحايا اللي جابوا لهم الضحايا، ولكن هما بقاو شادين في الانكار. هادشي تيكذبوا علينا، ولكن ما كان ما كذب، الحجج كلها ضدهم. بقى لهم باش يشوفوا الدور ديالهم ويقلبوا لهم الدور ديالهم. مشاو لهم الدور ديالهم، هما ولاد الدوار واحد، تلقاو في الدور ديالهم بزاف ديال الحوايج اللي هي من المسروقات، وواضحة من المسروقات من السيارات ديال الناس وداك الشيء. لقاو حتى شي السكان ديال البنت وامها محطوطين عندهم. ولكن الغريب في الامر ان الدرك الا دخلوا لواحد الدوار وجاو عند شي واحد، الدرك الملكي غيديو، تيجيو الناس ديال الدوار تيجتمعوا وتيشوفوا شنو كاين، ولكن الناس ما جاوش اجتمعوا، الناس كل واحد راه دوك ساكنين تما ما تيقربوش لهم، خوفين منهم. لما طلعوا الدرك الملكي بحثوا لقاو الدوار تيخاف منهم وكل شيء عارفين من الشفاره. وهذا الشيء اللي جعل المقدم والشيخ تقدموا للمحكمة، تقدموا للمحكمة لان القيد عمره ما كان في راسه بانه راه عنده واحد العصابة ساكنة في الدوار، وبان هذه العصابة راه ما عندهم لا ولاد لا والو، وبان هذه العصابة تيجيبوا سيارات مشبوهة، تيجيبوا شاحنات مشبوهة، وتيجيبوا بهايم وتيديهم، وتيعرفوهم بانهم شفاره مرمقين. خونا قال حنا كنا تنخافوا منهم، ولكن تابعوهم بعدم الاخبار، ما كاينش تنخافوا منهم. الدوار لما شدوهم تيسولوا الناس الدوار فوقاش جا شنو وقع، تياخذوا معلومات، تيقولوا ديال حتى واحد ما تيقد يقرب لهذوك الجوج، راهم خطيرين، تعرفوهم حنا خطيرين خطيرين خطيرين. هذوك اعترفوا ب 36 ديال الجرائم كما قلنا، 36 ديال الضحايا، اعترفوا بصاحبهم اللي كان تيجي يتبعهم بطوموبيل كما قال لي الصديق ديالي، قال لي كان تيتبعهم بوجو، ونهار جا جاب ديك واحد الطوموبيل بوجو، مشاو في بوجو. كيفاش عرفتيها؟ قال لي من الموتور ديالها، قال لي راني حريفي من الموتور ديالها، خلال الموتور ديالها عرفت بان السيارة بوجو. وجابوا هذاك. كان ex موظف، ما بقاش موظف، ولكن هو صاحب الخطه. اش تيديروا؟ تيحطوهم في واحد الجهة في المداخل والمخارج ديال المدن وتيقوموا بالعمليه. غير تيركبوا مع شي حد تيصيدوه، تيتبعهم في الطوموبيل، تيبقى تابعهم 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 حتى تكملوا المهمة ديالهم. داو الطوموبيل تيتبعهم، رماو الطوموبيل تيركبهم. وما رصاوش هادو لان الجرائم ديالو كانوا مقاربين. لما تيتعطلوا ما بين الجريمة والجريمه، تيتعطلوا نهار ولا يومين وتيكملوا. كيبداوها من العرائش، القصر الكبير، سوق الاربعاء، سوق الثلاث، سيدي يحيى، سيدي سليمان، كاع ديك المنطقة تيهضروا عليها، يضربوا هنا ويعاودوا ليه، يضربوا هنا، ونفس العملية ديما في l'autostop اللي كنت هضرت عليه في الحلقة اللي فاتت. هضرنا على l'autostop. l'autostop شي حاجة خطيره. l'autostop الواحد يبعد راسو منها تماما. ما دير autostop لان تلقى العصابة داخل السيارة غتهزك. ما ديرش autostop، ما تهز معك حد. احسن المواطن يمشي يدبر وقته ويصوب وقته ويصوب بانه غادي يسافروا لما هذا ولا. ماشي بعض الناس تيبقاو مثلا ساكنين في البادية يبقاو لك في المدينة النهار كله، هما طالقين رجلهم في قهوة ولا النهار كله عاجبو الضوء، عاجبو الطوموبيلات تيدوزو، وتيطيح عليه الليل ويمشي يقلب على المركوب. انا شفت ناس، راجل في العيد الكبير كنت خادم مدينة صفرو، غدا العيد الكبير، غدا العيد الكبير، وطلقت la permanence مع 9 الليل باش غنمشي للقنيطره نعيد. ويلا خرج على المدينة تيبان لي واحد الراجل تيشير هو ومراته وثلاثة د الوليدات وحولي. ويلي، قلت هذا مصوتي هذا. وانا رجع قلت شفت تشير، الحال بارد والدراري الصغار جرهم وحولي. وقال لي بغيت نمشي نعيد مع الوالدة في واد الزم. قلت له شحال في الساعة دابا الشريف هذه اللي غتمشي لواد الزم؟ وقلنا المركوب واخا يكون مقطع بعدا نوصلو. وعلاش غادي بالحولي؟ وتنديو شي الحولي منو تنديه معايا. راه شوف شوف العقلية ان في الاعياد، في المناسبات، في كذا، الراجل تيتعطل. كاين بعض الناس تيجيو ضياف عند شي وحدين ومن تيقول لي انا غنمشي، تيقول واه انت باقي الحال مالك، والمركوب موجود، انت المركوب موجود، انتم غتمشيو، جلسوا بعدا، جلسوا معنا شويه. وتيعطلوا حتى تيولي واحد ما يلقاش المركوب تيولي يدير autostop. الواحد الا عنده نيه ديال السفر يعرف النوع ديال المركبة اللي غيمشي فيها، واش غيمشي في الطاكسي، واش كاينين الطاكسيات، واش غيمشي في ال car، واش كاين ال car، واش غيمشي في ال train، واش كاين ال train. ماشي الواحد تاع اخر دقيقة يمشي يوقف في الخرجه ديال بعد ما تلقى عيالات خدام تيدير l'autostop واقفة هازه بنتها صغيره. واش يصحاب غيحترموك بديك البنت الصغيره؟ راه يقتلوك ويقتلوا البنت الصغيره. والسيارات كي درتيها الطاكسي خدامه طاكسي، سيارة خاصة سيارة خاصه. راه كانوا وحدين تلقاو عندنا في قنيطره تيسرقوا البلايص بواحد الطريقة باش شفاره. اش تيديروا؟ تتجي مرا توقف حدا شي مرا، هذوك اللي تيبغوا يركبوا في الطاكسيات، وتتقول لصاحبتها هو جاي ولد فلان، هو جاي ولد فلان. هو الاخر تيعيط سوق الاربعه، سوق الاربعه. تطلع ديك المراة انا مزاوقه مزاوقه، كي دايرة امك؟ لاباس عليها؟ مرة اخرى تسمع قالت لي كي دايرة امك؟ لاباس بخير كذا. تتركب تجي حتى هي شكون غادا تما، واش غادي ولي زيدي؟ لا لا زيدي. وهذيك المراة معنا عصابة غادي يخرجوا تيجمعوا معاها، هي تقت في المرة شافتها ركبات. راه عندهم بزاف الحيلات. وتقدموا للعدالة وتحكموا 15 عام، و15 عام كانت قليله فيهم، قليله فيهم. ويعلم الله ما يكونوا هذوك خلين شي جثة في شي بلاصة، شي جثة كاع في شي بلاصه، يعلم الله. شي واحد راه محوت ليه من اجل لفائدة العائلة، هو راه ولا عظام، انه كانوا قادين يديروا كل شيء. وندوزوا الحلقة ديالنا الثانية، الحلقة ديالنا الثانية، وهذه دابا غنبدا معكم مستملحات. هذه عشتها، كنت في الهيئة الحضارية وكنت كما تيقولوا chef de bord، اي انه سيارة الشرطه، الهيئة الحضارية بالكسوه، كاينه بالكسوه، تيكون الشيفور وتيكون رئيس المتن اللي تنقول هو اللي تيهضر في الراديو وكذا، وتيكون شوية هو اللي تيكتب وتيقرا وتيشوف. على اي، كنا غنخدموا في واحد الليلة وكان معايا واحد صاحبي الله يرحمك الطيبي، في هذه الليلة مات، صديق ديالي عزيز مات. كنت ديما انا وياه ملاقيين في الخدمه، ديما انا وياه، هو كان تيسوق وانا بجنبه، بعض المرات تنسوق هو بجنبي. وواحد النهار كان راس العام، الليلة راس العام، وحنا غنشدوا الخدمة مع 9 الليل. وكان داك صاحبي عنده واحد الصديق ديالو تيعرفو، تيصوب الثلاجات وتيصوب الفرنوات وتيصوب كذا في la ville في المدينة فوق. وقال لي يا ودي، هو سميتو البهجة. انه هو اصل ديالو مراكشي. قال لي البهجة راه هضر معايا، قال لي دوز انت وعبد القادر دوزو تعشاو معايا. قال لي ودي حنا خدامين راس العام، حنا خدامين. قال لهم تعشاو وسيروا، هذه الطنجيه. قال لي يلاه ناكلوا معاه الطنجيه، راه تعرفوا هو تيقصر، عنده واحد بريتشا ديالو، واحد الدار ديالو بوحدو بوحدو، من غير الدار ديال ولادو، داير هو وسط ذاك الحانوت داير واحد البيت لداخل، داير فيه لافابو، ديال داكشي فين تيقصر. كان راجل مبليو تيقصر على عين، كان صاحبنا الله يرحمه. قال لي واخا ندوزو نتعشاو عنده، قال لي راه موجدين وحشومه وهو حنا عزاز عليه وكذا. مشينا دخلنا سلمنا عليه، لقينا معاه واحد صاحبو هو في الحرفة ديالو، سلمنا عليه، جلسنا، مرحبا مرحبا كذا كذا. كنا مشينا مع ديك 7 العشية، وقلنا لي فين الطنجيه؟ قال لك اودي راه باقا في الفران، راه فران تطيب، فران هي تتبغي طيب على الرماد وكذا، وصوبتيها مزيان. ويلي طنجيه مصوبها بيدي انا، ما كاينش، انا جيب احسن طنجيه نصوبها لك وكذا وكذا وكذا. هو جالس وتيشرب راس العام، خدام تيشرب هو داك صاحبو. حنا جلسنا معاهم، خدينا مناضه وبقينا تنشربوا، لانه تابعنا الخدمة مع 9 الليل. اش وقع؟ سمعنا الدقان. قال هو شكون؟ واحد المراة قالت انا. قال لها عاد جاية معطلة وسكران. ناض هو يحل واحد السيدة الباب وهي تدخل. ديك السيدة كما تنقولوا ماشي كانت عندك كوافوره، كانت عندك كوافوزه، قال الشعر وزعر ومقاده زعما راس العام مش عيب. دخلت، السلام عليكم الاخ، السلام السلام، اهلا، سنة سعيدة الاخوان. قلنا لها اختي بارك الله فيك، وهي تجلس. قالت تعطلتي وحيدي جلابتك، وهي تحيد جلابتها. قالت لي فين الطنجيه؟ قال لها تتسولي غير على الطنجيه، نوضي جيب حتى داك الشيء اللي كاين في الكوزينة جيبي. هي مولفه معاه، مشات جاب شي شلاطه مصاوبه، ويمكن كانت تتسناها على ماشي تكون بداك الشيء، صوبت داك الشيء حطاتو وبقات جالسة. دار حديث، من خلال ذاك الحديث هو تيقول بانه هو شريف. احنا راه العائلة كلها قارية 60 حزب، الوالد عندي 60 حزب، الوالدة قارية 60 حزب، حيت حنا دابا عندنا العائلة ديالنا حنا شرفه حنايا. وقالنا مع ذاك الوالد تابعين ليه حنا شرفه. دابا الوالد عندي انا تيقول لنا كان تيداوي بالقران، هذا تيقول دابا الرقية تيداوي بالقران، مشي عنده مريض اي حاجة فيك. انا دابا انا اقسم بالله شحال واحد ولادي تيمرضوا نداوم غير بالقران. قلت لي انا وانت قريتي 60 حزب؟ لي انا حافظ 60 حزب انا. وهي تدور فيها هذيك، قالت لي بصح حافظ هو. قال لي حافظ شنو؟ سورة البقرة، سورة المائدة، أي سورة حافظة حافظة. قلت لي أنا حفظتيه كله القرآن؟ لا باقي لي الثلث، الصراحة باقي لي الثلث، ولكن غادي نحفظه إن شاء الله. قالت لي ودوك، هي تتهضر، قالت لي ودوك الآيات ديال الصلاة حافظهم كاملين؟ قال لي حافظهم. قالت لي خصك تحفظهم لي، والله إلا غنبدا نصلي. هي كاع ما حافظهم. قال لها هي ما كاين حتى مشكل، غنحفظهم كاملين. هو يقول لي ذاك صاحبي الله يرحمه، قال لي سورة البقرة حافظ منها شي حاجة؟ قال لي قراها لينا. هو يقول لي واسمح لي، ودابا حنا مقصرين صاحبي وقدامنا الشراب نبقاو نهضروا في سورة البقرة وسورة كذا. تهرب منه. وخدام تيعاود لنا بأن عائلة ديال القرآن وديال الدين وديال هذا، وتشاد مع ذاك صاحبه في الهضرة تيقول لي لا ابتعدوا. الاخر تيقول لا ما ابتعدوش، وبقاو دخلوا في ذاك الحوار العقيم اللي ما ليه حتى شي نتيجة. وحنا جالسين تنتسناو الطنجيه حنايا دبر راسهم. وهذيك السيدة جالسة حيد الجلابه، لابسه واحد التكشيطه راس العام، او جالسة معاه وتتعاود لنا على الذكريات ديالها هي معاه. واحد النهار كنت انا وياه، ياك تيقول ايه مشينا كنا مقصرين انا وياه، قصرنا هنا شربنا نقول لكم شي 6 البيرات وخرجنا. اذا عندها مع سوابق حسب ما شفت انا، ماشي هذه جديدة تتعرفوا. جابوا ديك الطنجيه، مشى جابها هو الفران قريب، كان واحد الفران بيلي جابها خوالنا ديك الطنجيه. كلشي تيشكر ديك الطنجيه، هذاك صاحبو سكران تياكل تيشكر فيها، حنا تنشكروا فيها. حنا كلينا قلنا له الله يعاون الله يعاون سلامه الله يهنيك. مشينا حنايا قرب 9 مشينا دخلنا للكوميساريه غنخدموا مع الديمومه. انا لك سيدي. عيطونا في الليل، قال لك اسيدي ما عرفت مع شي 2 الصباح، قال لك اسيدي واحد خينا راه وقعت واحد الحادثه، واحد خينا راكب على واحد الموتور هو واحد خيتي وطاحوا، ديك السيدة راه كوما، طاحوا، السيدة ما ناضتش. ركبنا مع الديمومه ومشينا نشوفوا العين المكان، تلقى صاحبنا مسكين جالس على التروطوار ديالها ومجروح هنا شوية في راسو ومجروح في يدو، وديك خيتي اللي كانت معاه اللي خلينا في الدار لابسه الجلابه وطايحه، وحنا سبقنا l'ambulance، مشينا قبل l'ambulance. وشنو المشكل؟ عندها طيح عليها الموتور والناس خافوا، شافوا الدم هبطها من راسها، ما قدروش يقيسوها. واش وقع لها؟ كان مركبها، ما عرفت فين كانوا غاديين، ما عرفت فين كان غادي بها في ذاك الليل هذاك. خليناهم تيتعشاو، وصلت الوحدة الليل ولا ما عرفت 1:30، فين خارجين الله اعلم. لقينا هو ديالها، جيت عنده انا، قلت له مالك؟ قال لي والو السي خراز الله يحفظك. قلت لي مالك؟ وصاحبي راه عييت معاه، تنقول لها هزي الجلابه على الرويضه، هزي الجلابه، الرويضه راه داخله ليها في الجلابه، هي راكبه وراه شاده به بالموتور مع سكرانين، الجلابه هبطت دخلت في السلوكه وهي تخبط. شحال من مرة انا تنشوف شي واحد مركب مرتو لابسه الجلابه، والله تنبغي نقول له رد بالك، لان شحال من واحد ركاتو ديك الجلابه، الجلابه ديال مراتك راكب مع راجلها، ولا المراة مركبة الدري ودايره داك الجناوح اللي تيديروا وما تردش بالو وتدخل السلوكه تدخلوا الجلابه. الناس تنقول الاخوان المشاهدين، تنقول لهم الناس اللي عندهم موتور تركب مع مراته ولا بناته ولا هذا، او تركب مع شي وحده عندها جلابه ولا عندها شي كسوه بلديه لابسها، ردوا بالهم تدخل هذيك الجلابه، تقد تدخل في الرويضه. وانا والله الا وقعت ليا وانا يلاه تزوجت، كان عندي موتور، وواحد النهار راكبه معايا المراة، يلاه ركبتها قلت لها عندك الجلابه، هي زدتها، واحد النهار قلت لها عندك جلابه، واحد النهار قلت لها عندك جلابه، قالت لي ما بقاش تقول لي كل ساعة عندك جلابه عندك جلابه عندك جلابه. ايوا صافي انا صافي تنفهم، عارفه انا الجلابه غدير. والله زدنا واحد شوية تدخل لها الجلابه في السلوكه وتقبطنا بجوج، ولينا قدام الناس حشمانين وخدامين، دور الرويضه دور دور الرويضه دور الرويضه، مشات واحد الجلابه كنا يلاه شرينا، بقات في ديك الجلابه، وهذيك تخطى ديال الجلابه وبقات مرتيحه اخرى، قاصت التروطوار وتجرحت وداخت، بقات مجبده مع سكرانه. هزينا السيد عندنا l'ambulance، جات l'ambulance هزاتها داتها السبيطار. هزينا الشريف ركبناه معنا حنا في الطوموبيل، هذا هو مضروب شي شويه، نتقول والو باس والو باس. هزينا الموتور مشينا كلنا للسبيطار، دخلنا السبيطار لانه هو المعني بالامر، دخلنا هو السيدة الاخرى، شاف الطبيب قال لي نشوفك هنا، دار لي شي دواء، كان لا ما عنده والو، هو دوز ليه دوز السيده. السيدة دخلوها تيجريو بها لداخل في واحد ال placard دخلوها، بقينا حنا واش نتسناو قدام الباب. خرج عندنا الطبيب، قلنا له اودي اش عندها؟ قال لك اودي راه غنديروا لها واحد ثلاثة غرزات هنايا في راسها مجروحه، ولكن راه فاقت، وراه نديوها دير الراديو على يديها ونعاودو نشوفوا راسها. خرجوها من قدامنا، تبعناها حنا البوليس غادي تابعنا الراديو دافعنا، وهي تقول لهم ما تخيطونيش خويا، خياطة لا تخيطش لي راسي، لا تخيط لي يديا الله يرحم باك. فاقت، تيقول لها دابا غادي ندير لك الراديو، دير لي الراديو ولكن ما تخيطونيش، ولكن ال panier ديالي، ال panier ديالي خصني نشوفها، راه ركبتني ال panier ديالي، باقي عاقلة ال panier، تقول لها ال panier ديالي هلكتني، يدي باش تنخدم انايا، يدي باش تنخدم. دخلوها داروا الراديو، لقاو خصها يديروا واحد القبص هنا وردوها لها، وحنا معاها والطبيب وحل معاها على واحد ثلاثة غرزات ديروا هنايا، لا ما تخيطونيش. في الاخر بقينا على تخيطوا، داروا ثلاثة الغرزات. طيب قلنا ما عندنا ما نديروا بها، دار واحد الرزه على راسها، قلنا ما عندنا ما نديروا بها، داروا القبص منين دخلوها، داروا القبص على هذا واحد اللي بحال هكا ديال القبص، داك صافي اخويا ديوها. غادا معاه في fourgonnette، وفين طوموبيلتك؟ يلا علاش راه حاطه قدام بابك ومسخه ومغبره، هازني على موتور، منين دبرتي على هذا الموتور؟ منين دبرتي؟ هو منين دبر الموتور؟ نقول لكم جبناه من la permanence. انا بقيت تنشوف فيهم والسيد كلينا مع الطنجيه، غنوليو هذاك الكلام ديال لا ثقة في مخزن، كلينا مع الطنجيه وهو غادي للحبس. وكانوا الناس بزاف في الديمومه، عمرين عباد الله في الديمومه وهذاك. وتنعقل ذاك النهار في ديك الليلة حنا عازين هذوك واحد القنت حاطينهم، هادو اللي عندهم ال motif، اللي ما عندهمش هما هنا تيقيدوا شنو عندك شنو عندك شنو عندك. بكري ما كانش بحال دابا، بكري كانوا التدخلات بزاف، دابا الحمد لله الناس وعاد شوية ولا تتبعد المشاكل البوليس وداك الشيء. على ايين هما يجيبوا واحد الطوموبيل البوليس، جابت واحد خينا لابس كسوه ديال Papa Noël، داك Papa Noël لابسه واحد خينا، جابوا واحد المصور معاهم واحد جوج عيالات وواحد الراجل. شوف تنعاود لكم دابا على الديمومه اش واقع. هادوك العيالات جوج وداك الراجل قال لك اسيدي هاد السيد تصورنا عنده البارح وخلصناه، هاد السيد تيكون حدا النافوره حيت زعما راس العام، وتيتصور مع الدراري الصغار ديال داك Papa Noël واللحية وهز العكاز وتيتصور مع الدراري الصغار. قالت لك اسيدي، قالنا حتى غدا وجيو ديو التصاور. دابا من جينا قال لك لا، خصكم توصلونا للحانوت. هنا حانوت؟ ما عندهم حتى حانوت هادو. داك البرماسي قال لي فين عندكم نتوما الحانوت؟ قال لي حنا عندنا الحانوت سلا. سلا؟ تتصورنا في قنيطره؟ سلا. وسكرانين، وهذاك Papa Noël سكران، باقي عقلي سكران. قال لنا واحد البوليس عندهم واحد ال triporteur جبناه. ذاك ال triporteur من جابوه فيه واحد ال sac اللور، ذاك ال sac فيه الشراب. هذوك جوج تيديروا خدامين بديك النافوره في اللي تيصوروا مع الدراري الصغار، ولكن متى تخوى الدنيا شوية تيمشيو يشربوا، جابوهم KO. وهذاك Papa Noël تيقول لها الشيف راه تندوز شي Papa Noël، راه Papa Noël برا راه تيحترموها صاحبي، والله احترمونا شويه. وتصوروا ما غنجيبوهم اليوم، ماشي ما غنجيبوهمش اليوم. قال لي سيدي هادو غير شفاره، عطينا ورقة ها هي. جا اخر قال لي منين جبتوا هاد الوراق؟ قال لها واحد المصور خدا الوراق. قال لي فين هو؟ ها هو ما شنو هو؟ قاعة الانوار ولا ما استوديو الانوار؟ فين كاين استوديو الانوار؟ قال لي سلا، سلا استوديو الانوار. اذا الناس غيمشيو يجيبوا التصاور ديالهم. لا، تنجيبوا التصاور حنايا، عندنا تصاور بحال دابا تنصوروا اليوم، غدا تنجيبوا الناس التصاور ديالهم. وانتم يلاه تخدموا 3 ايام ولا يومين ديال هنايا، فين هما؟ شحال من واحد خديتو من عنده؟ هو يدخل واحد السيد، السلام عليكم، قال جابوا ذاك Papa Noël. قال ليه هذا دانا شي ستة ديال التصاور، هذا صوروا هذه كامل وتخلصوا هذه 5 ايام 6 ايام تنجي عندهم تما تنطلق فيهم. هادو راه كانوا تيصوروا لهيه ولا تيصوروا هنا ولا تيصوروا هنا. هذوك هذاك Papa Noël سكران وبغى يلصقها بداك المصور، يقول المهم انا تندير Papa Noël. Papa Noël في العالم كامل، العالم كامل في Papa Noël. الاطفال تياخذوا الصورة مع Papa Noël. عندنا حلوه، نعطيهم حلوه، نعطيوها لهم، تنتخلصوا في التصويره، حنا مصورين. ولكن صاحبي هو اللي تيدير داكشي ديال المونتاج وداكشي ديال التصاور، هو راه هو مول l'appareil. والاخر هو يدور فيه يقول لي شنو انا مول l'appareil ولا ما بغيت تغرقني انا، تقول لي انا خويا هذا ديما تيدير Papa Noël كل عام، تيدي معاه شي واحد تعرف يصور، داني l'appareil ديالو، تيقول لي صور. والمهم فين ما تصور، راه ما كاين لا تصور لا والو، ما نبقاوش نكذبوا، حنا عند البوليس. تيقول لي دير غير فلاش، تيديروا غير فلاش الضوء، ما تيصوروا، ما تيخرجوا تصور لا والو. او الاخر داك Papa Noël عليك تيقول لي ايه دابا l'appareil ديالي ولا ديالك؟ ولا كل واحد تيقول l'appareil ديالنا l'appareil ديالك. وانا عاطيني carnet وعاطيني تيصور، هو تيتخلص، راه فلوس شادم، هو تيدور معايا. انا بغيت نخدم معاه 3 ايام ونمشي في حالاتي. وذاك Papa Noël سكران خدام تيشرح على Papa Noël ديال الخارج. و Papa Noël صاحبي خصو شوية د الاحترام، وديكور في المدينة ومنظر الدراري. هذا نديرو البهجة صاحبي، هذا نديرو البهجه. الوالدة ما جيك تصويرتك وردك فلوسك، لما ناكل حتى واحد. انا نفس الصراحة pellicule ما عرفناش فين مشى، والله ما عرفناه، حيت كانوا عندنا pellicule بزاف. شتي نتوما تصاوركم، نعاود لكم التصاور ديال الدراري. واه راه Papa Noël هو هذا، راك عارفو Papa Noël، ايوا سكران Papa Noël. هبطوا Papa Noël الحبس وصاحبو سكران Papa Noël هبط. حاجة ضحكتني فيه، واحد خينا مسكين حن عليه، عطا واحد الجلابه تاع تخديمه، قال يديرها فوق تمشي للمحكمة ديال. انا يقولوا المغرب تيصيفطوا Papa Noël، خرجوا في الجريدة المغاربة تيصيفطوا Papa Noël الحبس. قلت لي انا شحال انت تدير Papa Noël؟ واخويا فاش كانت الدنيا مزيانه كنت نديرو في الرباط شي ديال Papa Noël، ودابا كثروا Papa Noël، فيما مشيتي تلقى Papa Noël ات بزاف ديال Papa Noël. كما قلنا Papa Noël هبطوه مشى للحبس. انا نرجعوا لمول الموتور صاحبنا. مول الموتور صاحبنا هو جالس تما تيتسنى القرار النهائي باش الدراري يتصلوا بالنيابة العامة واش غيديروا معاه. غتيجي مول الموتور، طلع مول الموتور قال لك السلام عليكم الاخوان، ناشط مول الموتور، السلام عليكم، قال لك السلام بخير لاباس. خو هاد الموتور ديالي هو قدام الباب، حيت الموتور حاطينه حنا قدام باب ال commissariat، قدام باب la permanence، مدقدق من القدام، او جاي ديك الرويضه باش تخبطوا داكشي ديالي. لا ياك عطية لهذا. لا خويا، قال لك انا ما عطيتوش لي، هذا صديقي، صديقي ما عطيتوش لي. انا طلب لي الموتور فعلا، قال لي راه بغيت الموتور، قلت له الموتور ما عندوش l'assurance. واحد الوقت جيتو حتى قال لي الدري خدام معايا دا الموتور. دابا جا عندي واحد السيد قال لي راه دار بيك السيده وراه اش كاين اش كاين. هو دور في الاخر، قلنا الاخر ادوية حتى هذا، سمعتي اش تيقول؟ قال لي مال ما عطيتينيش الموتور، ما عطيتيش ليا نتايا، ما عطيتيش ليا. قال الاخر لا ما عطيتوش لك، قلت لك ما عندوش l'assurance. ها هو نكرو. الاخر هو يقول ليه الشاف هذا راه عطاه ليا، به جبت الشراب بعدا ليه، جبت الشراب ليه وخليت عندي انا الموتور، والشراب اللي جبت ليه انا اللي خلصتو ليه، راه سكران. الاخر قال لي واحد الضابط قرب قرب انت قرب، قال لي شرب؟ لا لا نشط، اسمح لي ماشي شرب، غير نشط نشط الوراق ديال الموتور. انا عندي ال carte grise هي الشاف، carte grise الملكية ديالي. كي ما تنخدموش، علاش ما تنخدموش؟ نعم، علاش ما تنخدموش؟ ما عندوش l'assurance. انا كنت نصوب لي l'assurance، قضايا لي l'assurance. قال لي l'assurance القديم اللي كان عندك، هو جبد l'assurance القديم اللي عنده شي عام ما مصوبش فيه l'assurance. قال له هذا عنده عام، مالك عندك يومين ولا 3 ايام ولا 24 ساعة نقول مثلا. قال لي وزير الموتور انا تنتبعوا السرقه، تنتبعوا السرقة ديال الموتور اللي الداليه. ها هي كبرت ودابا بقى ما تفك فيها. هذا تيقول الموتور سرقوا ليا، الموتور كان كبير عليه غير مؤمن. السيدة سمعت الموتور ما عندش l'assurance بدات تتهضر، انا ما نضيعش اخويا، انا ما نضيعش، دير ال constat راه يدي مهرسه، باش انا خدامه غير بيدي، تنعيش غير بيديا بالخدمه، كي غندير دابا نبقى هكا؟ لا خويا، انا ال constat الناس هي الشراب، انا ال constat. سخنوا لينا ديك la permanence فيها الصداع، ويطلع واحد المراة هي وبنتها، مرت من امرت السيد جات، يدخل قالت مالك اش عندك؟ قال لا راه طحنا moteur، moteur وطحت. بغيت تقول لها اخرى دايرة القبض، قالت لها انت مرتو؟ قالت لها لاباس بخير، كي دايرة؟ تتعرفها. قالت لها لاباس عليك، مالك؟ والو باس. قالت لها المهم كنت راكبه مع الموتور موصلني. قال لها راه موصلها وصافي، موصلها طحنا بالموتور. وبنته طلعت، واحد بنته طلعت، قالت لها ما بغيتيش تفارقي مع الوالد، شحال تبرينا منك؟ ديك النهار ضربك، مشيتو لل commissariat وقلنا لي بعد منها، ديك المرة حصلناك معاها وخرجنا وخلاك تمشي في حالك، ما تجيش تفارقي معاه. قالت لي ما غنتفارقش معاه، انا ما غنتفارق معاه، صافي غيتزوج بيا، غياخذني غيتزوج بيا. وانا نوض قلت لي واش انت غادي تتزوج بها؟ ماشي مسالة زواج السي خراز، مسالة انا اصدقاء، انا اصدقاء ماشي اصدقاء. قالت لي مالك ما غتزوجنيش؟ ما بقيتش غتزوج بيا؟ ما حنا ولينا في خنطه اخرى، حنا ولينا عاوتاني هذه تتهم هذه خيانة الزوجيه، علاقة غير شرعية معها، بنت هذيك بغات تدابز معها في la permanence وهي تدخل القضية. صد القضية ولينا نحبوا سكتي انت، اسكت انت مول الموطور، مرة ما تيهضر. انا ما نعرفكش، انا موطوري، نقول لك انا تسرق لي موطوري، انا ال dossier انا ما نسنيش، تيدير بانك سرقتي لي موطوري. حنا تنقولوا انت غير فين l'assurance انت بعدا، ها l'assurance فين هو؟ المهم انا ما نضيعش وصافي في موطوري، راه موطوري بارز سرقوا ليا، يصلح ليا موطوري. تقول اسكت راك انت سكران، هذيك ما تتغوش مع الاخرى، ها منين دوزي، ها منين دوزي، ها منين، ها اللي غتزوجي به، ها تزوجي به، والله لا خديتي، والله لا خديتي. الاخر تيقول انا ناخذها انا صديقه وصافي. وبنته تقول لي ما كنتيش بعد منها، هي اللي معرياك. تقول لها ما نبعدش منه اليوم وغدا. سخنات ولا هبط فيها الشريف وخليلته تحت مول الموتور على السكر، صاقوه معاهم، جاي دي موتور تا ولا تا هو بايت تما سكران. وعاد الموتور غنشوفوا البحث ديالو، يشوفوا له غدا ان شاء الله. ولا كلشي هابط. راس العام، راس العام جميل. هذيك المراة تقول لا غدا جاو تعاود ديال المسطره، تتقول لهم انا ما نتسامحش معاه، انا ما نسمحش ليه. قدموكم نمشي للمحكمة وضرب فيها مسكين شي 3 شهور، عاد بان لي واحد المرة قلت لي انت كي درتي بديك l'affaire؟ حتى داك الموتور ولد الحرام تا هو زاد غرقني. والمراة تنازلت ليا، المراة عندي تنازلت، وديك السيدة الاخرى وعطاوها حتى هي 3 شهور، مشات بحالها. هذا خرج لي ليله ديال ولا هو جيب التنازل، يقول لك راه عطيتها التنازل على يديها وداك الشيء، عطاتني التنازل على ديك التريسه ديال اللي طاحت وداك الشيء. شوف راس العام كي داير. هذه من المستملحات اللي تنعيشهم في الديمومه في راس العام. واحد المرة كنا خدامين في صفرو، خدامين في صفرو، كانت راس العام. تعرفوا راس العام، البوليس راه ما عندوش راس العام، عنده الخدمه. كنا خدامين، كنت في الديمومه انا واحد deux inspecteurs، البوليس ديال الكسوة bien sûr، وواحد البوليسيه معنا، واحد inspecteur كانت اللي سميتها ناديه، اللي من بعد راها مدينة صفرو راها commissaire البوليس. وكانت واحد المراة dégourdie dégourdie، بوليسيه dégourdie. هاد ناديه هادي كانت capable، تنخدموها معنا تخدم، وكانت تقريبا هي اللي مكلفة بديك الليلة بالكتابة وبداك الشيء وهذا. bon، عيطوا سيدي واحد الناس في واحد العمارة فيها trois étages، قال لك سيدي واحد من السكان ديالها تما راه تيدابزوا واحد البنت، تيتقاتلوا في راس العام. مشينا طوموبيل، وصلنا تما، تندقو، تيحل لنا واحد خينا عريان من هنا، لابس غير السروال، وبات لنا خينا اللي داخل. حل ما تحل، زيدي لنا اش عندك، كل هاد مايات. ضربني يا خويا، ضربني، بغى يقتلني. هانت شوفوا يديا، شوفوا الدم، هانت هانت، شوفوا شعري، هانت. هو سكراني بجوج، هو تيقول لنا شفاره هذه شفاره، اقسم بالله حصلتها تتسرق لي في داري، حصلتها وما علاقتك بها، والشراب محطوط وداك الشيء وهذا. نعاود لكم، انا الصراحة انا عرضت عليها، عندي علاقة بها، عرضت عليها، قلنا راس العام تجي تقصر معايا، وبغات تسرق ليا فلوس من داري وبغات دي الذهب ديال مراتي. جمع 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 داك الشراب، جمع، يلا يلا يلا، ديروا la permanence. شنو وقع لهذا؟ هذيك خينا جا راس العام، مرتو عندها عائلتها ساكنة في واحد الحومه اخرى. قال لمرتو: انا راه غادي نمشي نقصر مع صحابي، انا غنجيب لك حلوة ديال راس العام وكنسي مع الوالدة ديالكم مع داك الشيء باش ما نخليكمش بوحدكم. قالت لي مرتو: واخا. دا مرتو بالحلوه لعند امها، جلس هو في الدار تما. واحد من الجيران تما عنده بها شي علاقة مخفية من تحتها خليله ديالو، اتفق معها باش يجيبها يدخلها للدار. قال لها: المراة راه ما كايناش. هو كان كيتلاقاو في شي بلاصة اخرى، وكان ديك راس العام بغى يدير القصر على خاطرو، دار الماكلة وداك الشيء وجابها دخلها للدار. جابوا الشراب، بداو تيشربوا هو وياها، تيشربوا تيشربوا، تسكروا مزيان. سالا ليه الكارو، قال لها: انا غادي نجيب الكارو. هو خرج يجيب الكارو، غير فات واحد شوية الدار، هو يتفكر بانه ما هاش الفلوس. رجع حل، تلقى السيدة مهبطه ليه كاع داك الماريو، تيقلب في المجوره، مهبطه الحوايج مطيحاهم من الارض داكشي. دخل عليها: اش تديري؟ قالت ليه: والو ما والو. تشادو، عارفه انك انت تقلب على الفلوس ولا لا شي ذهب ولا شي حاجه. تشادو، اعطيني نعطيك. هي اش تقول؟ تقول: سيدي انا جاري هذا، انا دايزه اليوم في هذه الليلة هذه، يلاه دايزه دايزه قدام الدار، عيط علي كنهضر معاه، شدني دار لي مسنة ودخلني. ولكن الطابله اللي كانوا فيها، تتقول الطابله بانه هذول كانوا تيشربوا بجوج، لانه كاسها وكاسو، تمثيلها وتمثيلو، بقات غير تلاقي ما لقات ما تكذب. هو تقول: لا سيدي، انا جبتها قصر معايا، وهذه الخليله ديالي، وجبتها ولقيتها تقلبي بحوايجي كلهم، خلاتني غير نسخر ودابز انا وياها. قلت لها نقلبك، ما خلاتنيش نقلبها، عرفتها دات لي شي حاجة ديال المراة، ما خلاتنيش نقلبها. ناضت ديك ناديه قلبتها تمنيت، ما لقاتش عندها شي حاجه، لقاتها شي سوانت وداك الشيء، ما عندها شي ذهب ولا شي حاجه. وين تجي مراتو؟ شو يمشي يدقوا عليها ولا مراتو تجي المراة. جات مراتو la permanence، غير جات قالت لها: بغيتيش تفرقي مع راجلي؟ صافي، هادشي اللي بغيتي؟ علاش جيتي انت للدار؟ تقول لها: شوف راجلك جبد عليا الموس وطلعني، طلعني بالموس، طلعني ودخلني للدار، وانت فين سكنتي؟ انت سكرانه، انا سكرانه بوحدي، ما سكرناش معاه، وطلعني هو للدار. قلت لهم: لا، سمح لي، ما ديت لا موس لا والو، درت مع rendez-vous، جبتها للدار، يلاه الليلة هاليه، وبغات تسرق ليا. خلى مرتو داها لعند امو، مشى جاب هو الخليله ديالو. شوف، وبغاو يقصروا وحصلات بغات تسرق ليه، ونوضوا حرب، هو تيصحابها، ما خلاتوش يقلبها. يمكن كانت مخبيه شي حاجة ولا شي. ناضت مراتو، قلنا لها سيري بعدا رجعي للدار، شوفي بعدا داك ذهبك ولا فلوسك ولا عندك ورجعي لينا. مشات قلبت وجات، قالت لا سيدي، ها هو الرزق ديال لقيته، ها هو، جاب الله كنت دايرها هنا تحت الماريو في واحد الصنيديقه وكذا كذا. داكشي علاش كانت تقلب الاخرى. شوف راس العام كيدير. ولات المراة قالت لي سيدي انا غنتابعو، جاب مرا للدار وكذا كذا كذا. الوكيل استشاره قال لنا جيبوهم كلهم عندي غدا ان شاء الله، قدموهم ليا. ناضت هذيك ناديه من الانسانية ديالها وقالت لديك المراة انت عندك اربعة الوليدات مع هذا، انت الا ما تنازلتيش هذا الراجل راه غيمشي للحبس، راه غيمشي للحبس، يقد يضربوه بشي حبس طويل، هو زهرو. شوفي كي ديري، الا بان لك ما ترقي في هذه القضية هذه تنازلي وخلي الامور ديالها هي راه غتمشي للحبس. وداك الشيء اللي وقع، لا غدا نقدموهم التنازل ديال ديك المراة الراجله الاخرى ما مجوجه ما والو، تقدمت للمحكمة، تعتقلت. القانون هذا تشدات، ولكن كان الاعتراف ديالها في الاخر بعد البحث ديال البوليس، وبحثت معها هاد ناديه، تتبحث معها نقطة بنقطه، اعترفت لها بان خليله ديالو وجابها بديك الليلة ديال راس العام، خلى مرته وجابها، ولا كلشي مقدم للمحكمة. شوها ديال الدرب، شوها ديال الناس، شوها ديال العائلة ديال ديك خيتي، شوها ديالو هو مدخل الجيران لتما، وكان راجل معروف وكان راجل معقول تنعرفوه حنايا، ولكن ديك الليلة كحلها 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 وبقى في المحكمة وما خرج. تدوز تقريبا 2 اسابيع هما في يمشيو المحكمه، يرجعوا المحكمه، ماشي ما تيخرجوش بحال الاعتقال، عاد خرجوا. حنا هضرنا على هذه الحلقات ديال اليوم اللي كلها تتعلق براس العام، ولكن خصني نقول واحد التنبيهات نقولها اليوم. هاد الليلة هذه تيوقعوا فيها بزاف ديال المشاكل. كاين دراري شباب اللي تيبداو الشراب في هاد الليله، في هاد الليلة تيتعلموا الشراب، تيمشي مع شي صحاب ويقصروا ولا يقولوا نمشيو نرقصوا شوية ولا كذا، حتى تيولي مصيدين شرب غير بيره كمي غير كارو. الموبقات تيكونوا في هاد الليلة هذه. شحال من بنت في هاد الليلة هذه تتعوج وتتنحرف، شحال من بنت تصاوب تمشي للصالون وغادا عند صحاباتي وكذا، وتيديها شي واحد عنده علاقة بها، يلا نقصروا ولا غنجلسوا، تكون سواء طالبه او موظفة او المهم تكون عزيبه ولا هذا، وتتولي البنت تتنحرف في هاد الليلة هذه. شحال من واحد الشراب تيسبب ليه القبر في هاد الليلة هذه، في هاد الليلة هذه غيموت بالسرعة ديال السيارة ولا السرعة ديال الموتور ولا السرعة ديال شي حاجة غيموت. تنتذكر انا واحد ثلاثة من عائلة ميسوري، ثلاثة الدراري من عائلة ميسوره، وواحد خينا فيهم شاريه بوا BMW، وفي الليلة ديال راس العام، في الليلة ديال راس العام واحد فيهم معرف مع واحد الدري فقير مسكين وركبوه معاه، ومشى داك الدري الفقير كلا معاهم الدجاج، عند واحد البلاصة معروفة بالدجاج، كلا معاهم الدجاج وناض مول السياره، وكانوا سكرين دوك الثلاثة وداك الدري ما سكرش، وداك الدري مول السيارة شاري بواحد سيارة جديدة في ديك راس العام معمر الطوموبيل بالشرابات، ودا معاه جوج من حومته تا هما ميسورين دارهم لاباس عليهم، وبداو تيشربوا، داك الدري غير تيشوف. وفي الاخر اتفقوا قالوا نمشيو نكملوا قصاره في الرباط، نمشيو نقصروا في الرباط. والطريق اللي كانت ما بين الرباط وقنيطره كانت خطيرة قبل ما يزيدوها position، كانت deux positions، كانت خطيرة معروفة طريق قنيطره الرباط كانت خطيره. وهذاك الشيفور داك الدري قال لصاحبو، قال لي داك اللي جاب داك الدري اللي هو ما عندوش، قال لي دابا فين غيمشي معانا؟ قال لي غنخليه يمشي، قال لي ما يمشيش معانا صح، ربما تلاقاو شي بنات تما نقصروا معاهم ولا كذا ولا كذا. ولا خو مسكين تيسمع، قال لي خويا نزل الله يرحم باك، انت ما تشربش غنزل. هو نزل داك الدري، نزل داك الدري، وداك الدري تنعرفو، وهذوك شدوا الطريق في ديك الليلة دخلوا تحت كاميو وماتوا بثلاثه، دخلوا تحت شاحنة وماتوا بثلاثه. وبزاف ديال الجرائم تتوقع في هذه الليله. علاش تيخرجوا دابا البوليس وتيخرجوا تسودني عمر البوليس في جميع المدن المغربية وكذا وفي الخارج؟ وراه غتشوفوا من بعد هاد راس العام ديال الثانيه، شوفوا الاحداث تتوقع في العالم، شوفوا الاحداث، شوفوا الحرائق، شوفوا الاموات، شوفوا الحوادث، شوفوا بزاف ديال الحوايج. ربما في امريكا وكندا تكون هادنا شوية انها تسد عليهم البيبان، ولكن شوفوا اوروبا اش غيوقع، تيوقعوا بزاف ديال الاحداث. ردوا بالكم اليوم مع وليداتكم يدخلوا بكري، وهاد يدخلوا بكري يدخلوا للدار. هاد الساعة اللي تتفرج فيها، هاد الساعة دابا دابا عيط عليه قول لي فين انت، فين انت، عيط لولدك دابا، شوفي بنتك فين هي، شوفي راجلك فين هو، قول لي الو غتدخل ولا ما غتدخلش. اليوم الراجل يكون حدا وليداتو والولد يكون حدا دارهم، لان هاد الليلة غيوقع فيها بزاف المشاكل. راه كنت تعرفوا هاد الليلة دابا اشنو وقع في les urgences، راه شحال من واحد دابا مجروح ومضروب ومخبوط راه تما، شحال من واحد غيدخل غيمشي للحبس في هاد الليلة هادي، شحال من واحد غيدخل، لان كاين شراب، كاين كاع الموبقات كاين في هاد الليلة هادي. نتمنى من الله هاد الليلة تدوز بخير وعلى خير، ويكون هاد العام عام الخير وسنة سعيده.